ريا وسكينة يا الخوت العزاز اللي طلعوا في القناة ديال مولات الكرتونه وطلعوا كيكلاشيو مكشكشين. هاد الناس هادو تقولوا الخوت العزاز مع شكون، مع شنو هادو الناس هادو داروا لهم؟ بعد اول حاجة يا ريا وسكينة قادوا غا التصوير ديالكم وقادوا التليفون، شريو تليفون زين. وتقولي لي مولات الكرتونه واش اختك ما بقيتيش فيها تهز التليفون ديالها وتعطيه لك وتصوري به، تهز هي التليفون تصورك به وترمي لك في الواتساب ولا تحول لك يعني بالشريط وترمي الفيديوهات في قناتك. ولا ما عرفتوش يا المكلخين، حيت ما كتعرفوش اليوتيوب وما تعرفوش منين تجيوه. داكشي علاش التليفون كتصوروا به 2 ثواني 3 كيقطع لكم، مشى التليفون بشاخ عاوتاني كيولي عاودو. وداكشي دابا المشكل ان ريا وسكينة داكشي كله خلاوه في المونتاج، ماشي قطعتو هادوك المناكير اللي كنتو ديروا. دابا داخلنا عليكم بالله واش شفتوا وجوهكم كي دايرين. اليوم اخوت العزاز اختنا في الله بانت على وجهها الحقيقي في هذاك الفيديو ديال اختها، والصراحة فرشاتك اختك وورقاتك وعراتك. اش منك يا طياب، واش منك يا صفرجن معسل، واش منك يا رفيسه. واخيرا شفنا الرفيسه عند النفيسة يا الخوت العزاز، واخيرا شميناه ولميناه، ولكن ماشي بحال ديال وصال لان رفيسه وصال لا يعلى عليها. المهم الصفرج اللي مسكين ابيض كيشقشق بلا سكر بلا قرفه. نتوما قولوا لي واش عندكم السوا وما تكسبوش القرفه؟ وحاتي وهناري وعلى الطياب ديال وصال تبارك الله، وخالتي الصافية اللي تبارك الله ما شاء الله عليهم البارح وكلوا دوار كامل. خوتنا في الله الخوات العزاز شرشمت وعايرت وسبت، ايوا في التالي كملت وقالت لك حقا ما حقا، حنا ما خاصناش نعايرو، ما خاصناش نسبو، ما خاصناش نهبطو في داك المستوى، نقولوا غا حسبي الله ونعم الوكيل. ولكن واش شفتي وصال منين كيسخسخوها المتتبعين ولا يسخسخوها المنتقمين ديالك، واش كترد عليهم ولا كتكلم عليهم؟ وحتى من خالتي الصافية تبارك الله الاخلاق العالية، الناس اللي كتسبها وكتقذف فيها وكتضرب في المحصنات ديالها، شنو كتقول لهم؟ كتقول لهم انا بسامحه لكم الدنيا والاخرة. عكس ديال الام والاخت ديال اختنا في الله، ولا الخوت العزاز جبرت القناة ديال اختها صغيرة وبردت فيها الجنونه الخوت العزاز، وبدات تعطينا شي عادات وشي تقاليد اللي عمرنا ما سمعناهم كاع. اللي قال لك اسيدي عمر الاب ديال نفيسة ما كيجي يبارك لبنتو. دوما قولوا لي نتوما دابا في اين دين نتوما واين اسلام اللي شادين باش الاب ما يباركش لبنتو وما يفرحش معاها منين غادي تفك بخير وعلى خير؟ ودخلنا عليكم بالله واش هادي هضره وهذا كلام يتقال؟ منين الدين ديالكم ومنين الحياة ديالكم اللي قالت حقا ما حقا؟ حنا كنحشمو كنحترمو بانا وبانا كيحترمنا. لا منين كطلعوا وخوتكم وانتوما وطاسيلتكم كاملة وكتهضروا غير نتلقاو القو؟ علاه ما كتحشموش؟ والشطاح منين ينوض يشطح في العراسات تما ما كتحشموش؟ اولا كتحشموا غير فوقاش بغيتو، كتحسبوا راسكم نتوما بنات الاصل غير فوقاش بغيتو راهي وسكينة. المهم نعطيو التحية ونكملوا الفيديو، لان الخت العزاز كما قلت لكم فرشتها مولات الكرتونه اختنا في الله، فرشتها وعراتها، لان قالت لك الخت العزاز اختها مرزاقه والرزق فايض عليها. ايها الخت العزاز الرزق فايض عليها وباين عليها، قالت لك وفين ما تحركت راه فخرها فايض. وانت ها قولي لي واش وجهك هذاك وجهكم بجوج ولا قفاكم؟ وصفريتو بجهة الكذوب وصفريتو بجهة التنوفيق والتشلهيب. نتوما ها قولي لي واش دخلنا عليك بالله هاد اختك هادي اش من خير فايض عليها؟ واش شرات شي دار؟ ياك حتى من الدار اللي ساكنة فيها من الفضل ديال الله سبحانه وتعالى والحاجة والحاج، ياك حتى ديك الدار ماشي ديالها. واش الانسان اللي ما يكسبش دارو عش ولادو فين يسكن، واش هذاك الخير فايض عليه؟ واش الخوت العزاز اللي ساكن في ديور عباد الله، في الديور ديال عباد الله غادي يقول انا فايض عليا الخير؟ واش اللي ترشت عشها وقالت لك النعاس ما كيجيهاش بالهضره ديالها البارحة الخوت العزاز، سمعتوها ولا لا؟ واش هي كتقول لك انا النعاس ما كيجينيش وما كنعش لان الحالة ديالها صعيبة، ولان فقدت يعني فقدت دارها وترشت عشها وساكنه في ديور عباد الله، والسيدة ما كيجيهاش النعاس وقالت لك اختها حقا ما حقا راها الخير فايض عليها. ودخلنا عليك بالله على من كتكذبي وشكون كتستحمري يا مولات الكرتونه. وراه صفاريتي غير بجهد الكذوب والتنفيق انت ديالك. ودابا نتوما كتحاولوا انكم تنفقوا غير مع بعضياتكم. لو كانت هذيك الاخت اختك ديال الصح كهزت التليفون كما قلت لك وصورت به وتصيفط لك في الشريط ولا تصيفط لك في الواتساب وتحط لك في القناة ديالك. هذاك هو الدعم ديال بصح، ماشي شادين شقفة وكترجفوا فيها في يديكم وتصوروا ما عرفتوش حتى كيفاش تصوروا. ملي كتمشي لقناتها كتحاول دير الفلتر وتصور تصوير على حقه طريقه، ومنين شاده لك انت التليفون كتصورك كترجف التليفون، التصوير حالته ضحكت عليك وصورت لك التصوير حالته ما فيه ما يتشاف بدون فلتر، اللي فضحكم في وجوهكم وبين لكم الصفوريه النيت على حقها وطريقها، وجهكم الحقيقي يبان. داكشي علاش قلت لكم فضحاتكم وعراتكم ولات الكرتونه. اما بالنسبة اللي كتقولوا حق الخير فايض عليها، وكان الخير فايض عليها تشريو غير لكم sac اللي جاية بواحد ال sac اللي هو احمر، حالته حاله ما تهزيش الخوت العزاز من الارض بالتقشار. وكان خيرها فايض عليها لو كان صابت لامها السنان ديالها، لو كان خيرها فايض عليها لو كان دارت دارها، ولكن بدون نفاق، بلا ما تنافقوا وبلا ما تكذبوا وبلا ما تحاولوا انكم تستحمروا المتابع وتجي القناة ديال اختك وتجي حقه ما حقه وتحاولي تعري وتبردي غدايدك وتبردي على قلبك في متتبعه وتتخطي عليها وتسبي فيها وتقولي حقه ما حقه ما بغيناش نخطيو عليها وغير حسبي الله ونعم الوكيل. ولكن الفرق كبير، انا قلت لك الفرق كبير ما بينك وبين وصال وخالتي الصافية والتربية ديال خالتي الصافية وهذاك الطرف الاخر اللي هو اختنا في الله امها واختها. والسم كيقطر منكم الله يستر، السم كيقطر. وغادي ندوزو للفقرة ديال الطيابه الخوت العزاز والطبخ. اييه الطباخه الماهره ديال ريا وسكينة، اييه جايين كيقراو علينا سباحة ريا وسكينة. منين هزتها الخوت العزاز ريا اللي هي اختنا في الله وكتصور اختها وكيصوروا لنا الرفيسه ديال نفيسة وزقه زقه الخوت العزاز. داك الرفيسه جوج الناس ما توكلهمش، جوج الناس ما توكلهمش. وهذه يا حسرة دار النفاس ودار السبوع، وباقي مجرين بالسبوع وباقين باغيين يطولوه باش يديروا عليه مسلسل. ودخلنا عليك بالله واش هذاك الطياب ديال الصفرجل وهكا كيديروا الناس للتعسيله ديال الصفرجل. دخلنا عليك بالله واش ما عندكمش عباد الله القرفه، واش ما عندكمش السكر عباد الله، وراه سنيده كاينه، الا ما كاين السكر جابوها لك سنيده كما كتقولوا في الهنا، راهم جاو يهنيو لك وجابوك الدرعيات وفيهم السكر. وعلى الاقل ديري غير السكر عسلي الصفرجل مزيان، والناس كلها شوهاتك في الفيديو كيقولوا لك عسلي الصفرجل مزيان وديري القرفه باش يولي قهوي ويعطي اللون ذهبي. ما هو قهوي ما هو ذهبي، كيجي اللون ديالو راقي ورائع ومعسل. وانتم سلقتوه في الماء ودرتوا له نص راس معلقه ديال السكر وقال لك حقه ما حقه هذاك الصفرجل معسل. ولكن الخوت العزاز مع الاسف معاش كنهضروا مع وحده شخنيطه جخليطه ديال اختنا في الله اللي ما عندها لا مع الطياب، ما عندهم لا مع الطياب غير الخير والاحسان. وديما كنقول لك عفس دفس خنفس، وصدقات اختك مسكينه كثر منك بالتعفاس والتخنفيس والتدفاس. مازال انت تعلمتي شوية من وصال وعلماتكم ووراتكم وكبرت لكم الشان، ولكن انت يا مولات الكرتونه الصفراء راه كما كتعرفيش منين تجي الطياب، والتغاب عندي على الطياب وعطية شبر اتساع يا ودي يا مولات الكرتونه. ناري يا ناري على الغدايد ديال الطياب، يا ناري وعلى وصال وعلى الحداقه وعلى الزين وعلى التبته والرزانه وعلى الدراع وعلى التاويل. انا الصراحة الخوت العزاز داك التصوير اللي كيصوروه ما فهمتش هاد الناس فين ساكنين وفين عايشين. وهاد الاخت هادي اختنا في الله، وهاد الاخت ديالك ما رحمتيهاش تعطيها حتى تليفونك تصور به، ما رحمتيهاش حتى توري لها كيفاش دير تصور تقاد الكاميرا. هاد السيدة مسكينه ما عندها قناة ولكن ما عندهاش باش تشري تليفون مسكينه، الله يحسن العوان، عندها غير باش تدور في المحصنات وتسب وتعاير وتعاطى في اليوتيوب اللي ولات حتى هي قالت لك مولات الكرتونه الصفريطه، ولات حتى هي قالت كتعاطى في اليوتيوب ولات تنتقد. وانتم سيروا انتقدوا راسكم. وشتيو بالنسبة للعادة ديال الشطاح اللي راكم كتقولوا حكا من الاب ديال نفيسة ما عمرو كيجي حتى السبوع. ودابا نتوما راكم ماشي في السبوع، دابا قلتو السيمانة الاولى ما كيجيش الاب ديال العروسة يبارك لها حتى الاسبوع. وهذه راه السيمانة الثانية والثالثة وما نعرف عاد واش غادي تسبعوا ولا لا. وانتم راه البنت عزبه ولات عزبه وقريبه تمشي على رجليها. وناري يا ناري.